اهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام، وحلقه جديدة من برنامج راح تقب، وارحب بضيوفي الاعزاء الاستاذ اخضر الاخضري، اهلا بك استاذ، والاستاذ احمر الاحمري، اهلا بك استاذ. اخضر واحمر ناقصهم بس سكين واسوي زلاطه خيار وطماطه. ابدي مع الاستاذ احمر. طبعا تبدي بلون الدم، لان لون الطاغي والسائد. سائد تاكسي؟ okay استاذ، انا ما عندي مشكلة، ابدي براس الخس. خس لا تحكي بعد. استاذ، احنا اللون الوحيد المظلوم بين كل الالوان. الوان L2 L3، تقدر توضح لي شنو نوع المظلوميه اللي تعرضتوا لها؟ مهمشين، حقوقنا ضايعة، صوتنا ما مسموع. مسموع قلبي. بالعكس احنا المظلومين، اللون الاحمر كلنا نكرهه، لون اقترن بالدم وبالقتل وبالتفجيرات، بينما هو لون الورد ولون الحب. يا بعد عمري. استاذ اخضر، تعتقد اللون الاحمر هو السبب باستضعافك؟ طبعا، لما الطبيعة الخضراء تنصبغ بلون الدم شنو معناها؟ ولما الطبيعة تختفي من الوجود وتصير بحور من الدم غير يحكي شنو معناها؟ اكو بعد شغله مهمة نسيت اقول لك بيها، الباميه خضراء بس من تحطها بالمرقه ويصير وياها المعجون يصير اللون الاحمر هو الطاغي. انا اأيدك. اتهاماتكم باطله، ليش تشوفونا من زاوية واحدة وتتهمونا بلون الدم؟ وثانيا احنا لوننا واضح، انتم اخضر بس داخلكم يابس، ارواحكم ذبلت. ذبلت وبطنين. لا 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 لا، متوهم، انتم اللي واحدكم يبس وذبل. ذبل كت. لا لا، احنا ما ذبلنا، هذا زمننا وهذا عصرنا. الو، ها يمه. لا لا لا، ماكو شيء. اي هذا اخوي قبالي ما بي شيء. الو، ها يابا، هذا اخوي قاعد قدامي. لا تخاف لا تخاف، ما بي شيء. يابا مو قلنا خلوا تليفوناتكم صامت؟ امي تسلم عليك تريد تشوفك. اخضر لا تكذب، امك مو هي امه. ابوي يسلم عليك ويريد يشوفك. اخضر هذا الاحمر كذاب، لا تصدق بيه. هاي امي احكي وياها. هاي ابوي احكي وياها.